أخد ده بقى النقطة مهمة جداً ونوضح للناس الفرق ما بيدي المسرح التجريبي والمسرح القومي أو المسرحات للناس متعودة عليه بصوا التجريب في المسرح يعني معناه أنك بتجرب حاجة جديدة زي أنت متجرب أي حاجة في أي مجال يعني ده المعنى المبسط أوه عشان نوضح للناس يعني أن أنا ممكن مثلاً في عرض المسرحي أستغنى عن اللغة يبقى أنا بوصل المضمون بتاعي أو رسالة أنا عايزة أقولها من خلال عرض المسرحي مثلاً بلغة الجسد أو ممكن أنا أستغنى مثلاً أستغنى عن الدكور في عمل مصرحي بس هو مش مجرد استغناء لمجرد أنا عايزة أعمل حاجة يعني من أنا بجرب لازم برضو بيبقى ليها فلسفة ويبقى ليها فكر معين أنا ليه عملت ده يعني هو عموماً في الفن نفسه أنت ممكن تعمل أي حاجة بس تقول ليه أنت عملت ده مناسب النص يعني بالزبط فهو التجريب أنك تجرب في كل عناصر العمل المصرحي بحاجة مختلفة عن ما هو سائد في المصرح التقليدي وده فعلاً هتلاقيه في العروض اللي موجودة هذا العام يعني لو الناس تبعت أو لو فيه حد تفرج على العروض هتلاقيه أن فيها عناصر تجريب في عروض كبيرة جداً يعني أنا شفت عرض إماراتي مثلاً هم استغنوا عن فكرة اللغة يعني ما فيش كلام زي ما احنا بنتكلم كده زي ما كلم مع حضرتك هم استخدموا الزغروطة عارف الزغروطة بتاعة الأفراح طبعاً هم خدوا فكرة الزغروطة دي هي بتدريبات معينة أنها بتعبر لك عن الكلام يعني حتى هو العرض نفسه اسمه زغروطة فده كان عرض شوية كان فيه عنصر إيه يعني إبهار كده للناس إن هي قعدة تتفرج على العرض وعلى فكرة كان كوميدي لأن هم بيستخدموا الزغروطة أن يعبر عن الكلام أنا طبعاً مش خالف أقول لك إزاي بس هم نفسهم الدراموا عليها فكان عرض مميز يعني فيه برضو كان فيه عرض أنا شفته من العروض من الإكوادور كان عرض برضو مميز جداً وكان فيه عناصر تجريب بقى في الدكور إن هم كانوا عاملينه في قاعة والجمهور كان قاعد حوالين الممثلين يعني كأنك أنت في حضن المسرح نفسه يعني مش فكر بقى المسرح العلبة الإيطالي اللي هو أنت قاعد على كراسي وقدمك الستيج بتاع المسرح بتفرج على عرض لا أنت قاعد حوالين الممثل هو أشبه بما يسمى مسرح الغرفة فالمسرحية كانت قريبة جداً من الناس لأنه كان بيتكلم على موضوع عن علاقة الرجل بالمرأة وإزاي إن الرجل مثلاً بيتغير بعد فترة فكرة الزواج ومؤسسة الزواج والتغييرات اللي بتحصل بعد كده في العلاقات فكان عارض كويس وكانوا برضو مش مستخدمين اللغة قوي مستخدمين التعبير الحركي والتجسيد عن طريق الرأس هم هم